بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. يخبر سبحانه وتعالى أنه لم يرسل في هذه الأمة بالآيات التي اقترحها الكفار حسب أهوائهم، وذلك أنهم إن كذبوا بها أهلكهم الله تبارك وتعالى، كما كان صنيع الرب تبارك وتعالى في الأمم السابقة. قال جل وعلا: وما منعنا أن نرسل بالآيات التي اقترحها الكفار، اقترحوا آيات من عند أنفسهم، إلا أن كذب بها الأولون. فالأولون اقترحوا آيات من عند أنفسهم زاعمين أنه إن جاءتهم صدقوا رسولهم، ثم إن لما الله عندما أعطاهم الله تبارك وتعالى هذه الآيات كذبوا بها، ولا يكون بعد ذلك إلا العذاب. قال جل وعلا: وآتينا ثمود الناقة مبصرة، آية مبصرة. فقد اقترحوا، قالوا لنبيهم صالح: أخرج لنا ناقة من هذا الجبل عشراء نراها. فأعطاهم الله تبارك وتعالى الآية كما اقترحوا بالجبل، وتخرج الناقة الديت وتعيش معهم، ويقول لهم هذه آية من آيات الله رسولهم وستنتفعون بها. هذا البئر تشرب منه يوم وتشربون منه يوم آخر، جعلوا لها يوم لشربها فقط، كرموها لهذا، تشرب القبيلة كلها من لبنها. ومع هذا ضايقوها، كانوا يغوروا البئر في اليوم الذي تأتي للشرب منه، وعلما أنهم لا ينتفعون منها ولا كلفة لهم فيها. كانت تأكل، قال لهم رسولهم: فذروها تأكل من أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. ثم كان في النهاية أن عقروها، وهذا تعدي على أمر الله تبارك. خلاص، هذا تحدي لأمر الرب تبارك وتعالى، وكأنهم يقولون: هذه آياتك لا نريدها. فلم يكن بعد ذلك، طبعا رسولهم قال لهم: تمتعوا في ذلكم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب. واستأصلهم الله تبارك وتعالى. فلو أن الله تبارك وتعالى أنزل الآيات على النحو الذي يطلبه الكفار في مكة، لم يكن عند التكذيب إلا استئصالهم ونهايتهم. قال جل وعلا: وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. ثم قال جل وعلا: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. الآيات التي أرسل الله تبارك وتعالى بها لهم، سواء كانت هذه الآيات المنظورة أنه يعاقبهم، أو الآيات التي المقروءة في أن يذكرهم الله تبارك وتعالى بمصارع الغابرين، إلا تخويفا، حتى يخافوا أمر الله تبارك وتعالى ويعلموا أن الذي أنزل عقوبته في الأمم السابقة قادر على أن ينزل عقوبته فيهم. ولكن هؤلاء انطمست بصائرهم وعميت أن تسمع كلام الرب جل وعلا. من هذا كذلك قال جل وعلا: وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس. وهذا يكفي للخوف والرعب عندما يخبرهم الله تبارك وتعالى بهذا.
وإذ قلنا لك، قول الله تبارك وتعالى يقوله وينزله على رسوله محمد ليقرأه على الناس: إن ربك أحاط بالناس علما بهم لا يعمل أحد عمل إلا والله تبارك وتعالى مطلع عليه. ألا يكفي هذا نذارة ليخافوا الخوف ويظلوا مرتعبين ليلا ونهارا من الرب القائم عليهم سبحانه وتعالى العليم بكل ما يعملون. ولكن مع هذا الإخبار الذي يشمل هذا الوعيد والتهديد الشديد يتضمن هذا، ولا كأنهم أخبروا بشيء. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس، وهل رعوا بهذا؟ يعني ما ارتجعوا بهذا. ثم قال جل وعلا: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك في منامه صلى الله عليه وسلم إلا فتنة للناس. فالمؤمن يصدق والكافر يكذب. وقد أرى الله تبارك وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم ما أراه في النوم من هذه العذاب، وأراه صلى الله عليه وسلم أيضا يعني رؤيا بصرية. رأى هذا رؤيا بصرية، رأى النار في إسرائه صلى الله عليه وسلم ومعراجه، رأى جهنم كما هي، ورأى الجنة كما هي، ورأى ملائكة العذاب. فرأى هذه الأمور رؤيا بصرية. وكذلك أراه الله تبارك وتعالى يعني هذا كله رؤيا منامية، وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. ولكن المؤمن يصدق ويرعوي ويخاف، والكافر وكأن هذا الإخبار لا يعني يزيده شيئا، لا يزيده إلا الكفر والعناد. والشجرة الملعونة في القرآن وصفها الله تبارك وتعالى وأخبر عنها، وأن الكفار يعني آكلون منها، كما قال تبارك وتعالى: إن شجرة الزقوم طعام الأثيم. الأثيم فاعل الإثم، كالمهل يغلي في البطون، يعني إذا أكل منها فيصبح هذا ثمارها كالمهل. المهل المعدن المذاب، كأنه رصاص مذاب يغلي في بطنه، كالمهل يغني في مو ماء وإنما معدن مذاب. شوف حديد يغلي في بطن صاحبه عياذا بالله، كالمهل يغلي في البطون، فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون، ثم إنهم عليها لشوبا من حميم، ثم إن مرجعهم ليل الجحيم. والله قال عنها: إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين، فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون، ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم، ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. فالله تبارك وتعالى ذكر هذه الشجرة الملعونة، شجرة الزقوم، وخوفهم بها وخوفهم منها. ولكن هل خافوا؟ الجواب أنهم لم يخافوا. والشجرة الملعونة في القرآن قال جل وعلا: نخوفهم بكل ذلك، يعني بمصارع الغابرين خوفهم الله تبارك وتعالى. انظروا ماذا صنع الله في هؤلاء، بما رآه النبي ويقصه عليهم أنه رآه. يقول لهم: أنا أنس، أنا رأيت هذا بالبصر، رأيت رؤيا بصرية، وكذلك رؤيا منامية، ورؤيا النبي لا المنامية رؤيا النبي حق. وكذلك وصف الله تبارك وتعالى لألوان العذاب التي تكون في الآخرة، من هذا وصفه للشجرة الملعونة في القرآن. ثم يقول الله عز وجل: ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. الله الذي يخوفهم سبحانه وتعالى بكلامه هذا وبإطلاعهم على هذا النحو، ولكن لا يزيدهم إلا طغيان، يعني يزيدهم طغيان على طغيان، فهم طغاة، بغوا وطغوا وجاوزوا الحد في العناد. ثم إن هذا الذي يخوفهم به الرب وينذرهم به يقول لهم: ترى في شجرة زقوم هذا كذا هذا كذا، ومع ذلك يزدادون كفرا وعنادا. فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وهنا يعني
بيأتي في السياق هنا سؤال: لما يصر الكافر على الكفر على هذا النحو ويبتعد عن الطريق على هذا النحو، ويخوفه الله تبارك وتعالى هذا التخويف ويبين له هذا البيان، ثم كأنه لا يسمع هذا وكأن هذا لا يكون؟ لما الكافر في هذه العماية؟ فيبين الله تبارك وتعالى أن مرد ذلك إلى اتباع الشيطان، فيقول جل وعلا: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. هذا السبب هو هذا الشيطان الذي صدق ظنه في هذا الإنسان وأنه نخب هواء، وأنه سيعامله كما تعامل البهائم، وأنه سيسحبه وراءه. قال جل وعلا: وإذ قلنا، الرب جل وعلا قال للملائكة اسجدوا لآدم، سجود تكريم وتعظيم. أراد الله تبارك وتعالى أن يكرم هذا المخلوق الذي خلقه بيديه، وإن كان من هذا الطين، لكن الله تبارك وتعالى رفعه هذه الرفعة وكرمه سبحانه وتعالى بهذا التكريم العظيم، أن أمر ملائكته جميعا أن يسجدوا له، والكل. قال: فسجد الملائكة كلهم أجمعون، أي في وقت واحد. فالله يقول: فسجدوا إلا إبليس، هذا الذي كان مع الجن مع الملائكة وليس منهم، فإنه من الجن، كما قال تبارك وتعالى: إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه، ولكنه مأمور بالسجود في من أمروا بالسجود. قال أي إبليس: أأسجد لمن خلقت طينة؟ بالسؤال، سؤال الاستنكار والاستكبار والعلو. أأسجد يقول لله تبارك وتعالى: أأسجد لمن خلقت طينة، من خلقته من طين، وهذا الطين يقول هابط، وأنا خلقتني من النار، وعنده في ظنه وفي قياسه أن النار أفضل، أسجد له، أنا الأفضل، أسجد لهذا المفضول. أأسجد لمن خلقت طينة. ثم بين احتقاره لهذا الإنسان، قال: أرأيتك هذا الذي كرمت علي، أخبرني، أرأيتك، أخبرني هذا الذي كرمت علي بأن جعلت الملائكة كلها، أمرت الملائكة كلهم أن يسجدوا له. هذا لم يحصل لملك ولا حصل لأحد أفراد الجن الذين خلقهم من النار، ولم يحصل إلا لآدم عليه السلام. قال: أرأيتك هذا الذي كرمت علي، بهذا التكريم أن تسجد له الملائكة، وكذلك كرمت علي بأن أسجد أنا له، فهذا تكريم، تعظيم له، تشريف له عني. أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، أي لم تحكم علي بالموت وأخرتني، بقيت حيا إلى يوم القيامة، لأحتنكن ذريته إلا قليلا. أحتنكن مأخوذ من الحنك، حنك الفم. والدابة عندما تقاد فإنها يوضع لها اللجام والخدمة والمقود في الحنك، لأن هذا أسلس لقيادها، تتضرر بهذا، فيكون هذا يكون قيادها سهل في من يقودها. وقد صور الشيطان أنه سيستطيع أن يلبس بني آدم هذه الحنكة والمقود ويجرهم وراءه إلى حيث يشاء. لأحتنكن ذريته، أولاد هذا اللي هو آدم الذي أمرتني أن أسجد له. ثم قال: إلا قليلا، بس سينجو القليل مني. وكان هذا ظن من إبليس، كما قال تبارك وتعالى: ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه. إن هذا
من ظنونه التي يعني نظر لها في المستقبل أنه يستطيع أن يفعل هذا. وهنا قال له الله تبارك وتعالى قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. اذهب يعني فيما هو جعله أوقفه لنفسه واستكبر عن أمر الله تبارك وتعالى فطرده الله من رحمته وجعله يذهب فيما ذهب فيه، لأن هذا مآله إلى الخسار والدمار له ثم لكل من تبعه ممن يعني عرف الحق وعرف كيف أن الله تبارك وتعالى كرم آدم هذا التكريم، وأن الله يعني يدعوه إلى الهداية وإلى الفوز وإلى النجاة، ثم يعلم أن هذا عدوه اللي هو الشيطان، ولكنه يخالف أمر الله تبارك وتعالى ويتبع العدو، يسير خلف العدو الذي يريد إهلاكه والذي من البداية أراد أن يهلك هذه الذرية وأن يقودها إلى النار. فهذا إذن يستحق من اختار أن يذهب خلف هذا الشيطان إذن استحق الدمار فليذهب. قال اذهب فمن تبعك منهم من هؤلاء الذين يعني يريد أن يقودهم خلفه فإن جهنم جزاؤكم. هذا حكم الله تبارك وتعالى، جهنم جزاؤكم، جزاء إبليس الذي أبى أن يطيع أمر الله تبارك وتعالى واستكبر وعاند، وكذلك جزاء هذا المغفل الضال الجاهل الذي وضع الثقة في عدوه وترك ربه وإلهه ومولاه سبحانه وتعالى، لم يؤمن بكلامه ولم يتوكل عليه ولم يتخذ طريقه، ترك طريق الرب سبحانه وتعالى الذي يريد له الخير ويريد له الهداية ويريد له التوفيق ويريد له النجاة، وسار في طريق يعني عدو الله تبارك وتعالى وعدوه، كما قال جل وعلا فتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو. كيف تتخذ الشيطان هو عدو لك وتواليه من دون الله سبحانه وتعالى، الله الذي كرمكم هذا التكريم وشرفكم هذا التشريف. فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد. واستفزز، الاستفزاز هو يعني التحريك بقوة، فز من الأمر بمعنى أنه يعني تحرك وقام بقوة. استفزز يعني حركه إلى يعني ما تشاء بما تشاء من هذه. واستفزز من استطعت منهم بصوتك، إما صوت الشيطان المباشر وإما صوت من يطيع الشيطان، فإن أصوات الشر ودعاة الكفر هي صوت للشيطان، وكذلك صوت له وصوت الغناء وصوت الدعوة إلى الفجور هو صوت في النهاية للشيطان، لأن الشيطان منشئها وهو الداعي إليها. بصوتك كل ما يعني صوت ينسب إلى الشيطان، سواء كان صوت الشيطان المباشر في أن يحرك الإنسان بما يحرك به من صوته ووسوسته له في قلبه وتحريكه، أو أصوات أبواق الشيطان والتي ينشئها بعد ذلك من البشر الذين يتحركون بأمر الشيطان ويحركون الجموع ويحركون الناس ديت، سواء كان بالدعوة إلى الكفر والدعوة إلى الفسوق والدعوة إلى كذا، وكذلك الغناء هذا صوت الشيطان، صوت الشيطان الداعي إلى طريقه. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك. الجلب اللي هو الجمع والإتيان، والجلبة كذلك تأتي بمعنى كثرة الأصوات. أجلب عليهم بخيلك يعني بالخيول التي يكون لها جلبة وصياح، ورجلك رجالك، إما بأن يكون هذا يعني حقيقة مما يملكه الشيطان، وإما مما يحركه الشيطان من بني آدم الذين يكون لهم يحركون الجيوش ويحركون الرجال في سبيل الشيطان. حروب الشيطان التي يؤججها، كما قال تبارك وتعالى الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الشيطان.
فقاتلوا أولياء الشيطان، أو قال في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فهذه كذلك خيول الشيطان ورجاله من ما يؤجج من هذه يعني الجيوش التي يجمعها ويؤلفها لحرب يعني الدين وحرب الإسلام. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد، إما مشاركة مباشرة في الأموال والأولاد كما جاء أنه يأكل في كل طعام لا يذكر اسم الله تبارك وتعالى ويشرب ما لم يذكر اسم الله عليه وما لم يغطى وأنه يديت، فهذا مشاركة فعلية في المال. وكذلك في اللباس وفي الفراش كما قال النبي فراش يعني لك وفراش لزوجك وفراش لضيفك وفراش للشيطان. فما زاد من الإسراف يكون هذا كذلك، كل ما هو من باب الإسراف يكون هذا مشاركة للشيطان. وكذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم عليه لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما بولد في ذلك لا يضره الشيطان أبدا. مفهوم هذا أنه من لا يفعل هذا قد يضره الشيطان ويكون هناك مشاركة يعني للشيطان فيما يأتي من الولد أو قد يمسه الشيطان. كذلك ممكن يكون هنا المشاركة إنما هي يعني بطريق الغير مباشر، وهو أن يكون نصيب الشيطان من هذه الأموال نصيب كبير. فكل مال لم ينفع صاحبه، كل مال ليس للمؤمن لا ينفع صاحبه بلغة في الدنيا وإنفاق في سبيل الله يبقى يكون للشيطان، يكون هذا للشيطان. فمال الإسراف ومال الكافر كل هذا إنما هو الشيطان شاركه فيه، لأن مال الكافر قد مال الله تبارك وتعالى سخره في معاصي الله عز وجل، فكانت عاقبته وخسارته عليه. وكذلك الولد لو كان ولدا صالحا فإن هذا نفعه له ونفعه لأبيه وإن قال. أما إن كان ولد يعني غير صالح يبقى هذا حظ الشيطان، هذا حظ الشيطان ونصيبه. قد شارك الإنسان في أولاده بأن أخذهم له جعلهم من عبيده انحازوا إلى طرفه، فهنا هذه كذلك مشاركة للشيطان يعني في الأولاد. قال وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم. الوعد المكذوب عدهم كما قال جل وعلا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. عدهم بالمواعيد الباطلة، يكون في ماشي في طريق الكفر، ولكن الشيطان يعد بالمغفرة والحظ عند الله والنجاة، ويكون هو يعني معادي لله تبارك وتعالى وقائم في يعني إتلاف دين الله تبارك وتعالى وهزيمته، ويعد الشيطان بأنه سيحقق هذا ثم تكون الدائرة عليه كما قال تبارك وتعالى إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. وزين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. فالشيطان يعد أهله بكل الوعود الباطلة، بالنصر، بالتمكين، بعلو دينهم الباطل على دين الإسلام، يعدهم بالأمان المغفرة في الآخرة، كقول ذلك الكافر ولئن رددت إلى ربي إن لي عنده للحسنى ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا، أو الآخر الذي قال ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى، والحال أنه لا ينتظر إلا العقوبة عند الله تبارك وتعالى كما قال تبارك وتعالى عنهم وما لم يكونوا يحتسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم من الله، ظهر لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون، فكانوا يحتسبوا شيء آخر، ثم إذا بهم يروا الأمر في الآخرة على خلاف ما تخيلوه، لأنهم اتبعوا تغرير الشيطان لهم. وعدهم، قال جل وعلا: وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. تغرير. فالمغرور هو الذي يظن الخير في شيء ويكون هذا الشيء هو فيه كل الشر، يكون فيه الشر ثم يعني يغرر به، أن يكون هذا الشيء فيه خساره ولكنه يزين له أن فيه صلاحه وفيه نجاته وفيه الخير وفيه، ثم يكون هو الذي فيه خساره. وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. ثم قال جل وعلا: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. إن عبادي، هذه الصفوة وهذه هي القلة التي قال الشيطان فيها إلا قليلا. بالفعل هم قلة، وهؤلاء نسبهم الله تبارك وتعالى إليه. قال جل وعلا: إن عبادي الحقيقيين. نسب الله تبارك وتعالى هؤلاء العباد إليه سبحانه وتعالى، أنهم عباده المنسوبون إليه، إلى الرب جل وعلا، ليس لك عليهم سلطان. نفى الله تبارك وتعالى أن يكون للشيطان عليهم سلطان، أي سلطة. والسلطان هنا ليس سلطان قهري، وكذلك وسواسه ودعوته وأمانيه ونفخه ونفثه ينجيهم الله تبارك وتعالى منه ويحميهم الله تبارك وتعالى. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، وذلك أنهم عباد الله تبارك وتعالى المتوكلون عليه، المحصنون والمخلصون من الله، الذين يخلصهم الله تبارك وتعالى وينجيهم من كيد هذا الشيطان. وكفى بربك وكيلا. كفى به وكيلا. كفى بربك وكيلا، خلاص، يعني مع قيام الرب وتوكله سبحانه وتعالى بشيء لا يحتاج مع الرب تبارك وتعالى إلى غيره للقيام بالأمر. فكفى به وكيلا. إذا توكل الله تبارك وتعالى بعبد من عباده فإن الله تبارك وتعالى يكفيه وحسبه سبحانه وتعالى، ولا يحتاج مع الرب تبارك وتعالى إلى غيره ليقوم بحفظ وصيانة هذا العبد الذي هو قد توكل على الله. ومعنى أنه توكل على الله سلم أموره له وجعل همه وفعله كله إلى الله تبارك وتعالى. وهذا السياق، هذا الفاصل من السياق هنا من قول الله تبارك وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، بعد ذلك الفاصل الذي بين الله تبارك وتعالى ظلمة الكافر، وأنه مهما أنذر ومهما خوف لا يخاف، ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وأخبر الله تبارك وتعالى أن السبب هو هذا الشيطان الذي ظن هذا الظن في ذرية آدم، وأنه يستطيع أن يعاملهم كما تعامل البهائم فيجرهم خلفه، وأن الله تبارك وتعالى قد يعني أطلق يده فيما سار هنا فيه بالنسبة لإغواء الشيطان. وذلك أنه بين يعني قد بين للإنسان طريقه، وأن هذا عدو، وإياك أن تتبع هذا العدو واتبع صراطي وطريقي، هذا الطريق الموصل للنجاة. فمن أصم أذنه بعد ذلك وأعمى عينه عن طريق الرب تبارك وتعالى، ولم يتخذ الله تبارك وتعالى وليا له، واتخذ الشيطان عدو الله وعدو الإنسان اتخذه ولي، فإذا هذا يتخلى الله تبارك وتعالى عنه، ويبقى موعود الرب تبارك وتعالى فيه. هذا يبقى موعود الرب تبارك وتعالى فيه: فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعصمنا بعصمته، وأن يحفظنا من الشيطان الرجيم، وأن يجمع قلوبنا على الإيمان به ومحبته والسير في طريقه. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.